السلام عليكم الحباب، واش راكم؟ راهي الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، ويلقاكم فيديو تاع نهار اليوم في احسن الاحوال يا رب العالمين. الفيديو تاع نهار اليوم عباره عن يعني عده وصفات، وكلها سهله وسريعه، ورايحين تدوا افكار يعني باش تحضروا الفواكه البحر. الفيديو تاع نهار اليوم راح يديروا الزوج تاعي على حسب الشوفه، راه عجبو الحال، راه مره يقول لي خلي هذا الفيديو والله ما كنت راح نصوره البنات. باسكو كنت درت يعني لقاط عندي من هذا الفيديو كاين ديجا حضرت في القناه هذه يعني كاين وصفات محضرين في هاد في القناه. حتى يعني كنت قاعده قال لي وعلاش ما تصوريش، قلت له يلا الا حاب نصوروا يلا نصوروا. هي هذه هي ماتيك صورت لكم ان شاء الله افكار تكون ان شاء الله تعجبكم، وراح تستفادوا منها وتطبقوها ان شاء الله. نجوزوا للفيديو نحضروا الوصفات مع بعض. اول شيء راح نحضروه هو السلطه هاديه ولا الكوكتيل. هاد السلطه معروفه بزاف بزاف هنا في اسبانيا، يعيطوا لها كوكتيل انسالاديا دي ماريسكو. فيها الكروفيت وفيها هاد السوريمي والسلطه هاد الخضراء وحبه زروديه والمايونيز. هذه هي المكونات تاع هاد الوصفه. بالنسبه لهاد الكروفيت انا نشريها هكا واجده، يعني تتباع يعني سبيسيال المقبلات. تتباع هكا واجده طيبه، هذه راهي طيبه. اللي الا ماهيش متوفره في الجزائر مانيش عارفه كيفاش راهي الا كاين ولا ما كاش. المهم هاد الكروفات هي الكروفات عادي اللي تكون تجيبي كروفات. تكوني مسخنه الماء، ديري فيه كميه من الملح، يعني تكون مالح الماء. تحطي هاد الكروفات تاعك وهي خضراء، تحطيها في الماء حوالي دقيقه با بلوس، يعني باش ما تعصاش معكم. ديروها دقيقه وكي تخرجوها من الماء حطوها مباشره في بول يكون فيه ما بارد وكونجلي، هكا باش تحبس لا كويسون تاعها وهي واجده معكم. وعندي هاد المايونيز هذه سبيسيال هاد الكوكتيل. تتباع هكا واجده، هي عباره عن مايونيز وزايدين لها شويه كيتشب، ولا تحبوا شويه طماطم مصبره هذا مكان. نجوزو نحضروا هاد لاصالاد كما قلت لكم. لاصالاد الخضراء هذه راح قطعها رقيقه، يعني تقطعوها رقيقه، وزاد حبه زروديه تقدروا تستغناو عنها عليها اللي ما يحبهاش. مهم رابا حبه زروديه، وقطع هذاك سيريمي على هاد الشكل هكا. وضاف عليهم وراح يضيف عليهم المايونيز هذا اللي قلت لكم سهل التحضير. تقدروا تحطوا مايونيز العاديه، يعني المايونيز البيضه هذيك تقدروا ديروها، يعني بلا ما ديروا تزيدوا لها لا كيتشوب لا طماطم مصبره. وتخلطوا الكل وراح تحصلوا على هذه النتيجه. صدقوني روعه في البنه هاد لا سالاد. نجوزو نحضروا الوصفه المواليه اللي هي تشوبيتوس. هذه عباره عن سيبيا صغيره، بيان سور راهي منقيه، وراح يقطعها على هاد الشكل هكذا شكل طولي، تكونوا منشفينها مليح. دوكا دار لها الملح ورايح كما تشوفوا يخلط في هذاك الملح اللي دارو، راح يحطها في الفارينه هذه، يعني حتى نرمدو مليح هاد السيبيا تاعنا، نرمدوها مليح في هذيك الفارينه ونصفيوها من الزائد تاع الفارينه. هنا انا استعملت هذا، تقدروا ديروا فيه صفايه في الشيء اللي حبيتو. المهم راح نحي لهم الزائد تاع الفارينه هكذا على هذا الشكل. ونكونوا في جهه اخرى مسخنين الزيت مليح، ونبداو نقلو في التشوبيتوس تاعنا هكذا على هذا الشكل حتى يعني حتى يطيبوا هكذا. منين داك حركوهم باش يتحمروا من كامل الجوايه، بون ياخذوا يعني لون ذهبي هكذا. ورايحين نحطوهم يعني في طبق، نصفيوهم مليح من الزيت هكا ونحطوهم في طبق التقديم هكذا على هذا الشكل. ونواصلوا حتى نكملوا الكميه اللي عندنا. راح نتحصلوا على هاد يعني الطبق الرائع، بنين بنين نحبهم بزاف هاد السيبيا. ونجوزوا للوصفه تاع الليمون هادو راح نحضرهم، كنت حضرتهم من قبل معاكم. راح هنا كما تشوفوا راهم منقيين ومغسولين. هنا حوالي كيلو تاع ليمون، دار فيهم حبه قارص هكا مقطع على هذا الشكل على 4، وفلفل كحل. فلفل كحل من الافضل يكون حب، انا هذا استعملت لي عندي كان عندي غير هذا. ورايحين نحتاجو
كيف نقولوا قسم مغرف هكا كبيره تاع زيت زيتون، تقدروا تستغناو عليها. المهم راح في قدره راح نحط كل شيء، راح نحط هذوك ليمون، القارص والفلفل كحل وشويه كما قلت لكم تاع زيت زيتون. المهم الوصفات كامل بزيت زيتون البنات هكذا. ورايحه نخلطهم مليح باش يندمج مليح هذاك الفلفل الكحل والقارص وكل شيء هكذا على هذا الشكل. وهنايا كنت يعني دايرتها على نار قليله، وكل مره تقلبوها على هذاك الشكل، تبقاو تهزوا في القدره تاعكم حتى اللي تخلط مليح ويتفتحوا كامل معاكم هذوك الليمون. وقدمناهم على هذاك الشكل. نجوزو نحضروا لي كروفيت تاعنا. هذا يعيطوا لها غامباس الاخيو، فيها كروفيت ويعني حنطيبوها في الزيت زيتون برك. نديرو فيها راس توم. هنا عندي كيلو تاع كروفيت هاد البيضه، راس توم وفلفل هذا جي كيما فلفل دريس، هو غير صغيور هكا حار حار يعني حار، وزيت زيتون وبيان سور الملح والفلفل فلفل الاحمر الحار، اللي ما يحبش الحار يدير الحلو. المهم احنا حيدير بارد في بارد، دار الكروفيت تاعنا والثوم وزيت زيتون وهذاك الفلفل الحار هذاك الصغيور والملح، وراح يزيد العكري هنايا العكري الحار داروا يعني تفكروا من بعد هنا كما كنتوا تشوفوا. ونطيبوها ما طيبش بزاف، طيب غير يعني كما تعرفوا الكروفيت ما فيهاش الروح، وما طيبوهاش بزاف سينو تولي لكم كي لاستيك. المهم هذه هي النتيجه، ديروا لها هكا شويه معدنوس وتقدموها روعه في المذاق. نجوزوا المقبله هذه اللي هي بالصومون، هاد الصومون ماريني. وعندنا هاد الخبز المحمص. لكن هذا الخبز هذا يجي هكا ميني سبيسيال المقبلات. تشوفوا قد منه غير صغيور، دار فيه مارغارين، ما تشوفوا دهنوا بالمارغارين، ودار عليه الصومون اللي كان مقطعوه هكا كاريات على هذا ما كان. ويجو ثاني كما نقول لكم البنه ما نحكي لكمش، تاكلي حبه مرختها بنان ما شاء الله كما شفتوا بسيط وبنين. هذه هي، هذا هو شكلهم. وهنايا كامل الوصفات اللي حضرتهم معكم كانت هذه السلطه الرائعه. نتمنى تجربوها وتذوقوها وتعطوني رايكم. هنا هاد السيبيا اللي كنا حضرناها. عندنا هاد ليمون هادو ما لا فابور شو كيش جاو روعه بنان ما شاء الله. وبيان سور لي كروفيت هادو اللي بزيت زيتون والثوم والعكري روعه ما شاء الله في المذاق. نتمنى يكونوا عجبوكم. سلام.